السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نحضر معكم طاجين درتو في الغداء وبغيت نشاركو معكم. طاجين اقتصادي وسهل ودغيا كيوجد معنا. كنحتاجو في المقادير البصله اللي قطعتها شنيفات والدجاج حسب الرغبة على حسب المتوفر. كندير الدجاج اللقامه ديالو، كندير شوية ديال البزار، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الخرقوم، راس معلقه ديال السمن بلدي، وكنستف الخضيره ديالي من فوق الدجاج بعد ما دخلت فيها ديك الاقامة اللي هي بصله دوائر وبطاطا حتى هي درتها دوائر. صافي كنضيف دابا التوابل، ضفت شوية ديال السكنجبير وشوية ديال البزار. ما تقويش السكنجبير بزاف راه كيعطينا شوية المروره الا قويناه بزاف. كنضيف شوية ديال الخرقوم عرق وشوية ديال القرفه من الفوق، حيت دايرين البصله والزبيب ضروري ما يتواسى معاهم القرفه. وكنزيد ندير هذاك الزبيب ديالي من الفوق، حيت هو اللي غيعطينا الحلاوة لهذيك المريقه ويختار لينا المريقه ديال البصله. صافي وغنضيف شوية ديال الزيت من الفوق. يمكن لكم ديروا زيت عفوا زيت بلديه، وشوية ديال الحار اللي بغى يدير الحار يديرو، ما بغاش ما يديروش. ونص كاس ديال الماء ما تفوتوش، حيت البصله كيف ما كنعرفوها كتطلق الماء، وهي كتطلق الماء ديالها، ما كنحتاجوش كاع نديرو الماء. انا درت غير احتياط باش ما يتحرقش ليا الطاجين. صافي نديرو داك الطاجين ديالنا يطيب على خاطرو. بعد ما طاب ليا هذا هو الشكل ديالو، كيجي زوين وكما كيبان لكم في الفيديو كتجي ديك المريقه خاطره وعاقده. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وما تنساوش التعليقات ديالكم الزوينين، وشكرا على المتابعة.